Bonsoir les vrais. فيديو صغير صغير. Bon، حبيت نحكي على العلاقات الغراميه. Voilà، العلاقات الغراميه اللي دوكا في الهضرة، اللي دوكا partout. هاد العادة اللي راهي دوكا نشوي لها الناس تعشقيتو. Bon، انا تان راني نعشق، alors تحكي من العشق العشق. Bon، 100% النساء تاعنا fidèles وكيحبوا يحبوا من قلبهم، و 100% جهة الرجال اللي قلبهم كحل وخداعين ما عندهم مضم في الحبا، خليها à côté، ما مضم في الزله يموت عليها. Alors هادوك الطايوان دايرهم je ne sais pas، la nuit pour la nuit. يقول لك ما تخسرش مضامتك تاع، ما تخسرش وحده خامجه تاع la nuit على جال مضامتك. بصح دوكا واش راني نشوف؟ العادة اللي يدور في الجزائر، الناس ما مش يتبعوا الزين، ما مش يتبعوا الحب. دوكا ما عندهم حاجة في الزين، دوكا يهمهم la taille، la taille. يشوفوا وحده مليحة تسمى هذيك الحاجة اللي تهمهم، à part la taille ما كاين والو. هاد الظاهرة اللي يجوز الله يدور بزاف Alger. تسمى دوكا ما تكوني زلة بنت فاميليا عاقلة تحبي fidèle، بصح الراجل ما عنده ما يدير بيك. ما تكوني شابه تكوني زلة ما عنده ما يدير بيك. يحبوا تاع الفراش، نقولها direct، يحبوا العاهرات، يحبوا les هذوك je sais pas كينا كيفاش. الله يهديكم، الله يهديكم. انا نحكي على رجال، الله يهديكم. انا عندي des amis، عندي شحال من ami، قريب يلحقوا 1000 فيسبوك ديالي، واحد فيهم مع صاحبي، كاع les amis تاعي. ولي راهو زعما انا زعما راهو انا رانيا blonde، bon سميتو برك هكا رانيا blonde. يا في بالو بلي راني طمع فيها ولا هادي، غير ينحيها من بالو، parce que انا تحب ami، bien sûr ami بكرامة ولا oui، بصح حاجة واحدة اخرى تاع صاحبي ولا non، jamais. انا je suis célibataire، 18 ans، الله يبارك، ما خصني والو الحمد لله. كي ربي كي ما طلعش عينيهم، انا normal ما نتقعر ما طيحه خشينه، même كي ما نريبوندش على les messages، ça veut pas dire ما انا خشينه ولا، parce que انا اصلا déjà في فيسبوك تقولي هكا كبرت، نحب نبوبليي، نحب ندير تصاور، نحب نشوف هكا les vidéos يضحكوا. تسمى ما عنديش تخشي ما حنا ما عندي ندير بيهم، connecter معاهم مش من فايده، ما حتى فايده. Alors انا حبيت واحد في حياتي اللي هو اسمه فارس. حكايتي simple، بزاف simple. هذا فارس mon amour، 3 سنين، هو le premier amour ديالي. كان يموت عليا. من بعد درت له صوالح هدات عيانين، ما خدعني ما بدلني ما والو، la faute فيا انا اللي ما عرفتش نكسبو، انا اللي خليته يدير هاد العفايس، parce que vrai vrai خرج معايا راجل و vrai كان دايرني، كان معيشني كي la princesse. Alors روح روح عرفت بيا تاع كباريه جاية من مسيره، لصقت فيه، عشقت فيه، هو عشق في الحما وهي عشقت فيه، parce que عنده lion هذا ولاباس به وشافو حطه، و هذه هي. دوك هي ما على بالهاش بلي هي مسكينه غير تاع هذاك الشيء، مسكينه راهي تحلم، je sais pas، كاتبه في ال profil تاعها لا je sais pas. الله يهديك مادموزيل، راكي تضيعي في وقتك، روحي ربي بنتك، راكي في عمرك 23 ans، صاحبك الشاهل، روحي ربي بنتك. ما لقيتو ما هضرش عليك، الله يهديك. هذا ما كان، parce que ما تنسايش كيما تدي تصحاب الناس يدولك صحابك، الدنيا طويلة وكما تدين تدان. وانا فارس يموت عليا انا ويحبني انا، ما دام تاع 3 سنين ما كاينش كيفاش ينساها. ولا بيك انت اللي ينساني، دايرة كي اواوا شرح في المراية كيفاش دايرة، شواربك شوارب الغولة وشي ما نحكيش. قولي لا شعرك بحال هذاك المعفن المزيت، سايحه ni zين ni taille، تيا مخدومة لهداك الشيء، تخدمي بلحمك. الله يهديك يا طفله، ان شاء الله ربي بعد علينا ناس كيما انتيا، ان شاء الله فارس يبعد عليها بنات كيما انتيا اللي وجه الشر. ملي يعرفك jamais ربح، طاح بال moto jamais ربح، jamais. ملي يعرفك انتيا حياته مسكين الولد. انا راني خايفة تسحريهولي، نتوما نفسيات واعرين ولا غير واعرين، ان شاء الله ربي يحفظنا منكم. نتوما على جال الراجل ديروا كلش، surtout دوكا tellement رجال ولاو يبانوا لكم هكا ديروا كلش يا الخماج. Alors الله يهديكم، على بها ربي سبحانه داير زنزلة كل دقيقة في Alger، الحال مغيم عليكم كاع، ما دعاوي الشر تاعكم يا الكافيه يا اللي جاية من مسيله دخلتي ل Alger حبيتي تتحلبي، انتي ما على بالكش باللي les Algériens ما يحلبوش، هما ما يفورنيو عليك بصح يدو ما كاش منها تاع ما يدوش، à part ولا تحت الكوافا. انت كافيه وحياتك راح تظلم وتزيد تروح غير للاسوء، غير هكا غير تظلم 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 حياتك وما تربحش في حياتك. لو كان جيتي مرا ما تشديش الشراب في يدك، ربي سبحانه حرم الشراب. الراجل قال كيف كيف ويشرب، الله يهديه. راجل ربي سبحانه حرم الشراب، انتي تشربي رايحة كلبه شي مربيه، تهضري بلقا، ما تلحقيش بنت Alger، بنت القاع والباع، jamais. انا انتي كي توقفي معايا تلحقي لي الكرشي، قصيرة بيطا غاز، من بعد تقولي انا دبدوبه، قصيرة ودبدوبه. مش دبدوبه انتي، لا لا عمري، انتي ماشي دبدوبه وحلوه، انتي يا بومبا حتطرطق، لو كان طرطق دير حاله l'Algérie كاع تديها. Alors انا باش حبيت نوصل لك كاع يا social يا الفايحه، ريحتك فايحه بالشراب، فايحه البصله اللي ديريها ما تعرفش ديريها même pas، ولا خاطرك ما تلحقيش. انتيا في عمرك 23 تلحقي وحده صغيرة عليك، واش شحال صغيرة عليك؟ 3 سنين، 4 سنين ولا je sais pas، طويلة عليك، خير منك، بنت فاميليا عليك. الحمد لله انا ماشي تاع رجال، ما جازوش عليا رجال، d'accord؟ Alors انتي باش تهضري عليا عمري كي ندير فيسبوك تاعك مني تحكمك arrêt cardiaque. هي ما علاش انتيا واش تكوني؟ Miss حاجة تو عليك.